السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم باش تنصحيني. اذا كان هذا اول فيديو غادي تشاهدوا يا ريت تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ضغطوا على لايك او ديسلايك في حاله عجبكم او ما عجبكمش على حسب رايكم في الفيديو. وما تنساو شيء وما تبخلوا شيء عليا بلي كومونتير ديالكم باراء ديالكم وبارطاجيو الفيديو مع الحباب والصحاب اللي تعم الافاده. اذا حلقه جديده وموضوع جديد. موضوع اليوم هو تابع الموضوع سابق اللي هو ديال الكحه، المشكل ديال الكحه. وانما اليوم نهضروا على البرودوي اللي فيه جوج ديال الاشكال، فيه على حسب الدراري الصغار والوليدات الناس الكبار، ماشي وليدات الكبار، الناس الكبار. يعني فيه ديال الاطفال وديال الكبار. ملي كنقولوا اطفال يعني فوق من عامين، وملي كنقولوا الرضع يعني قل من عامين. هاد السيرو هذا فيه ديال الاطفال يعني فوق من عامين، وفيه ديال الكبار اللي هما لي زادولت على حسب الوزن او لا على حسب العمر. 15 عام كيتعتبر اولا كيتحط في الخانه ديال لي زادولت. هاد البرودوي هو هذا فيتوبوليس. هنايا عندي ديال لي زادولت، كاين فيه ديال لي زونفون. كيف كتشوفوا فيتوبوليس هو سيرو طبيعي مكمل غذائي، لا يعتبر دواء، هو كيتصنف من بين المكملات الغذائيه. من اهم المكونات ديالو هو الزعتر والفيتامين سي، وكذلك يحتوي على واحد القدر او واحد الكميه ديال العسل ديال الاوكاليبتوس. هذا العسل الاوكاليبتوس هو كيقوي او كيعزز المناعه ديال الجسم، بحيث انه كيعاون الجسم باش انه يعالج هذه الكحه تلقائيا. يعني المناعه ديالو كيعطيها قوه باش تعامل مع هذه الكحه هذه، ما نحتاجوش نستعملوا لي زونتيبيوتيك اولا نلتجؤوا للادويه مجهده اكثر باش نعالجوا هذا المشكل هذا. اذا فيتوبوليس كيتعطى بالنسبه للكبار 10 ml 2 حتى 3 مرات في النهار. 10 ml اللي هي معلقه كبيره عاده، انما المعالق الكبار راكم كتعرفوهم فيهم اللي فتحين وفيهم اللي غارقين. يفضل انه تعبر بالسرنج باش تتاكد الواحد من انه خدا القياس هو مضبوط. 10 ml 2 حتى 3 مرات في النهار. بالنسبه للوليدات الصغار كيتخاد معلقه صغيره 3 مرات في النهار، ولكن ماشي هذا ديال الدراري الصغار اللي مكتوب فيه للاطفال. هذا دابا مكتوب فيه للكبار، الاخر فيه للاطفال. اذا الفيتامين سي ما نهضروش عليها بالنسبه للرواح، بالنسبه للمشاكل ديال المشاكل ديال لا غريب والمناعه. وفوائد ديال الفيتامين سي كيتنصح به ديما يتستعمل في الفتره ديال البرد، بحيث انه كيعزز المناعه ديال الجسم ديالنا والمقاومه ديال الجسم ديالنا لنزلات البرد اللي كتصيب الاغلبيه هذيك الفتره بسبب التغيير ديال الجو او بسبب بعض الاهمالات. اذا هو من مكونات هذا السيرو اللي كيعزز الفاعليه ديالو، اللي كيعطي واحد المفعول جيد جدا مقارنه بالسيرو الاخرين. غنقول لكم بانه فيتوبوليس بحال لي كومبليمون اليمونتير لي سيرو اللي كيتعتبروا كومبليمون اليمونتير، كتلقاو الثمن ديالهم ديما طالع شويه، يعني فايتين 50 درهم. هذا كيدير الثمن ديالو 79 درهم و50، بحال ديال الاطفال. يعني حتى ديال الاطفال ما كاينش تغيير في الثمن، نفس الثمن ديالهم. وهو منصوح به لانه مكمل غذائي كيف سبق وقلت في الاول، لانه كيكون الاضرار ديالو او لي زيفي سكوندير ديالو اعراض جانبيه كتكون اقل، الى ما قلنا كاع ما كتكونش تقريبا، انما خشي ما كتكون اي برودوي بحال كلشي لي برودوي كيكون عنده اعراض جانبيه اللي كتبان عند واحد الفئه قليله جدا. ولهذا كنصحوا بهذه المكملات الغذائيه تستعمل بحيث انه نتفاداو ونتجنبوا الاضرار اللي ممكن تبان بسبب استعمال الادويه. اذا هذا ما كان بالنسبه لهذا السيرو هذا. كيف قلت لكم كيتستعمل 3 مرات في النهار بالنسبه للكبار، كيتخاد من مورا الماكله وكيتستعمل حتى كتحيد حتى كيتعالج المشكل، يعني حتى كتفوت الكحه وكتحبسو. يعني ماشي التريتمون اللي كيتجبر انك تستعملو واحد المده بحال لي زونتيبيوتيك، هذا تستعملو لحد اللي غادي تولي فيه لاباس وكتحبسو.
كيتحط بطبيعة الحال في بلايص اللي ما يكونش فيهم الميديتي وما يكونش فيهم الحرارة. بطبيعة الحال كيف كتشوفوا الأجواء في الصيدلية كيكون ما كاينش الميديتي و ميم طون ما كايناش الحرارة، يعني بلاصة ما معرضاش للحرارة بزاف. هادو هما المعلومات المتوفرة حاليا. بغيتو شي معلومات اضافيه يا ريت طلبوها ليا في لي كومونتير، راني ديما كنتابع لي كومونتير ديالكم. شكرا على حسن المتابعه، شكرا على انضمامكم لقناتكم باش تنصحيني، شكرا على الدعم ديالكم بلي جيم بلي فيو بلي كومونتير بالاشتراك ديالكم. كله كنعتبروه دعم كبير وكنقدروا بزاف بزاف، وكنشكركم على المتابعة مرة أخرى. إذن في حفظ ورعاية الرحمن، إلى حلقة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.